في بالكم اللي أكثر من 90% من النساء يبرأوا من سرطان الثدي؟ أنا دكتور سفيان عياري، اختصاصي في أمراض النساء والتوليد. donc احنا اليوم بمناسبة l'octobre rose باش نحكيو على موضوع مهم يهم كل امرأة، هو الكشف المبكر لسرطان الثدي، على خاطر فحص بسيط ينجم ينقذ حياة. donc سرطان الثدي أكثر سرطان يجي للنساء. مثلا في تونس عندنا 58 حالة على 100 ألف امرأة، على خاطر أكثر من 90% من النساء يبراو كي يكتشفوه بكري. باختصار، الكشف المبكر ينقذ. مرة في الشهر خذ وقتك وأعمل فحص ذاتي وحدك في الدار. كان في الفحص نتاعك حسيت بحاجة مش عادية، فما حاجة تبدلت في الفورمة، في الكتلة، تلقى شي لون تغير وإلا حاجة، لازمك تمشي تعمل فحص عند الطبيب. تنجم تلتجأ لل planning، تشوف لك القابلة وإلا ال médecin de famille وإلا le spécialiste باش يعطيك رأيه. بعد 50 سنة ننصحوا اللي المرأة تمشي تعمل تصويرة mammographie كل عامين باش تتفقد روحها. المرأة اللي عندها شكون في العائلة مرض بسرطان الثدي، اللي جاتها العادة الشهرية في الصغرى قبل الأوان، وإلا طولت عليها العادة الشهرية، اللي ما جابتش صغار وما رضعتش، اللي عندها خلل هرموني، الكل نساء الكبار والصغار. احكي عن الموضوع مع أمك، مع أختك، مع صاحبتك ومع بنتك. حب روحك، تفقد روحك واحمي روحك. مع بعضنا خليو أكتوبر شهر الوقاية والأمل والحب، على خاطر اللي تحب روحها تتفقد روحها.